دونك هاي لا الشوكات تاعنا ندير لنا كميه لاباس بها كما راكم تلاحظوا. وشوفوا كيفاش تجي خاويه من الداخل وطريه وبنينه. تقدروا تعمروها بالكريم باتيسري اللي يبغي الحلاوه بزاف، ولا تاني تخلوها كي من هاك بنينه بزاف وتعطينا كميه ما شاء الله. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة أسرار الطبخ. اليوم غادي نديرو لي شوكات اللي نديروها بعجينة الباتاشو، والمقادير كالتالي. غادي نحتاجو 25 سنتيلات ماء اللي هي ربع يوترو. نقدروا تاني نديرو هذه الكمية نص حليب ونص ماء. ونستعملوا نحتاجو تاني الزبدة اللي هي 100 غرام، و150 غرام فرينة، وربعة بيض حتى 5 بيض على حساب البيض اللي يكون عندنا، وتاني مغرف سكر وقرصة ملح. نروحوا طريقة التحضير. حاجة الأولى اللي نديروها، نديرو الماء أكيد نشعلو على النار، ونزيدو الزبدة قرصة ملح ومغرف ماشي معمرة بزاف سكر. نخلو حتى تذوب لنا كامل الزبدة، عاد نزيدو الفرينة لا فارين. كي تذوب لنا كامل الزبدة دروك نضيفو فرينة كاملة مرة واحدة. الغاز ما نكونوش مقوين له بزاف، ونبدو نخدمو في لاباط تاعنا. دونك لاباط اللي قلنا نخدموها بيان، نقعدو نخدمو لاباط تاعنا بيان. لقد ما يبقاناش الحبيبات تاع لا فارين اللي قلنا نخلطو مليح. حتى تولي لنا كي من هاك. دونك نقعدو بين 5 دقائق حتى 10 دقائق لاباط تاعنا تولي كي من هكا. نجيب نحطها هنايا. نقدر تاني نقعدو نحركو بليدينا، ماشي شرط نخدمو بالروبو. دونك نستعمل هادي، ونبدو نضيفو البيض حبة بحبة، ما نضيفوهمش كامل. الاولى نضيفو 3 حبات ونشوفو اسكو لاباط تاعنا راهي واجده ولا لا، ونحطو انا هنا درت 3 حبات
وشوفوا القوام تاعها كيفاش راه مازال راهي ثقيله. ليق باش نعرفوها باللي راهي واجده يليق تهود بشويه. شوفوا كي راهي قاصحه، دونك مازال خصها غادي نزيدها حبه واحده اخرى. ونزيد نحرك غير بالعقل. دونك هنا راني دايره 4 حبات بيض. نشوفوا القوام كيفاش. دونك مازال يخصها. كما قلنا باش نعرفوا بلي راهي واجده، اللي قلنا تهود بشويه مي راهي شويه ثقيله. دونك غادي نزيد، درت غادي هنايا حبه بيض خلطوها باش ما غاديش نديرها كامل، غادي ندير غير شويه، وهذاك اللي بقى غادي نديره من الفوق، ندهنه من الفوق. دونك تما ما خصهاش حبه كامله، غير نص كي من هكا. ونزيدو نحركو. دونك نهودو كامل من تحت باش تخلط لنا كامل بيان. لاباط تاعنا راهي واجده كيما راكم تلاحظوا. ليقلها تهود كي من هاك بالعقل، تهود زعما تهود مهم هكا، ما تكونش ثقيله وما تكونش خفيفه. القوام تاعها يكون كي من هاك. نديرو لاباط تاعنا في الكشة كي من هاك. ونجيب السني تاعنا باش نطيبو فيه وبابي ولا بابي كويسون. ضروري بابي كويسون سينو يلزق لنا. دونك ونبدو هكذا ونبعدو بيناتهم. دونك تقدروا ديروا لا دوي تكون نورمال، ولا هكا تكون فيها هادو كي من هكا كي زيغزاغ. ومن بعد غادي نسقمو هادو اللي راهم لي بوين اللي راهم كاينين. حتى نكملو كامل السنين. نجيب شويه ما نديرو صباعنا كي من هاك ونسقمو لي بوين هادوك باش ما يتحرقوناش. ونزيدو هذاك البيض اللي خليناه من الفوق هكا ندهنوهم. دونك انا جاتني سني ونص كي من هاك. غادي دروك من الفوق غادي نجيبو السكر يكون غليظ خشين كي من هكا ونديرو من الفوق. دونك الا ما كانش عندكم هذا السكر ما قدرتوش تحصلوا عليه، تقدروا ديروا السكر عادي كي من هاك نديرو من الفوق.
بعد ما درنا لهم كامل السكر، نديروهم يطيبوا على درجة حرارة 180 من 20 دقيقة حتى نقولوا 30 دقيقة على حساب الفور تاعكم. المهم ما نحلوش 20 دقيقة الاولى اللي قلنا ما نحلوش، سينو يعاودوا يهبطوا. لي شوكات تاعنا صاي طابو. زاد دخلت السني زاوج ونديروهم من التحت كما قلنا درجة حرارة 180 ونشعلوا الفور من الفوق ومن التحت كما راكم تلاحظوا. دونك مازال مسخونين. تقدروا تاني تحشوهم من الداخل كريم باتيسي اللي يبغي الحلاوه بزاف، وتاني نخلوهم هكا يجوا شابين وبنان.